سلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نقدموا لكم برودوي جديد في 2019 y5 لايت. كيما تشوفوا فيه زوز كولورات اللي هما نوار و بلو. نفتحوا الصندوق، ما عادش نقولوا العلبة على خاطر سي عبد السلام يتفرج فينا. كيما تشوفوا الازرق، اللون البلو، كيما تشوفوا الكولور. زي في الاسود نوار. نشوفوا شنو فيه الباكو. يعطيوك اونتي سكرين، هذيا اللصقة على الاكرون حكايتها فارغة، معناتها كيفها كيفاش ماهيش باللارة. عندنا ليكوتور، عندنا الكابل، شارجور دوريجي هواوي. كيما تشوفوا الهواوي البقعة الشارج من فوق، مش كيما السامسونج تشوفوا على الجنب. نحلوا الهاتف. نحيو اللصقة ديال الإشعار. كيما تشوفوا هو زادوا كبروا فيه شوية لي 5 برايم 2018 5 بوس، هذايا ردوه كيما تقراو 5.45 HD بلس ديسبلاي. تا نشوفوا الفرق شنو بين y5 البرايم وال y5 لايت تاع 2019. نشوفوا الهاتف تحل. من الاول بدينا نحسوا فيه رزين شويه، تنقول لكم علاش. ندخلوا على سيستم about phone، نجيو نشوفوا لهنا نلقاو الرام 1 جيجا فقط، ماهوش 2 جيجا كيما y5 برايم، معناتها نقصوا فيه 2 جيجا ردوه 1 جيجا. هنا اندرويد 8.1 اوريو. هنا ريزوليوشن دو ليكرون 1440 على 720 كيما تشوفوا. نعاودو نرجعو للميموار. كيما تشوفوا سيستم ستوراج كيما تشوف فيه 16 جيجا كيما y5 الاخر. كيف حافظوا عليه 3.78 جيجا هذيك بتاع السيستم مصبوب. الباتري كما تشوفوا 3020 باتري خشنة برشا كيما اللي y5 بالضبط، حافظوا عليه. هذه ستون بادي باتري سيفر، اما دي زوبسيون باش تحافظ على الباتري نتاعك. باين نمشيو للكاليتي ديماج.
كاليتي ديماج كما تشوفوا 5 من قدام، وعندنا 8 ميجا بكسل من التالي اتش دي. هذا الفلاش كاليتيها مش خشنة برشا، 8 ميجا بكسل. اما كاليتي بري بالنسبة للسوم متاعو 379 دينار تونسي، يتسمى معقول برشا. هذا بريسك 100 اورو، 100 اورو، 100 اورو في هاتف كيما الهاتف الجديد هذايا، فلاش من التالي كما تشوفوا. 5.5 بريسك في اليد، يتشد جويد. هذه بقعة البيوس، ردوها في الجنب دوبل بيوس، معاش من الباب من تالي يتنحى في الجنب. 5 الكل، 5 و 6. ان شاء الله يكون عجبكم الهاتف. الى اللقاء.